السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. اليوم إن شاء الله هيكون معانا فيديو جديد وفكرة جديدة، وإن شاء الله الكل يستفاد معانا من الفكرة بتاعتنا. اليوم يا شباب الديكور بتاعنا هنستخدم فيه قطعة كرتون 35 سنتي في 25 سنتي. تمام. ال 35 سنتي هنقسمها على 2، هتكون 17 ونص و17 ونص، وهندي علام في المنتصف. ونفس الكلام من الأسفل هتتقسم على 2، 17 ونص و17 ونص، وندي علام من المنتصف بالشكل اللي أمام حضراتكم، ونوصل العلامات ببعضيها بالشكل اللي شايفينه حضراتكم كده، بالشكل ده كده. تمام. وبنيجي من على اليمين من الأسفل وبناخد 7 سنتي وندي علام. نفس الكلام من على الشمال 7 سنتي وبندي علام، وبنوصل العلام ده بالمنتصف بالشكل اللي شايفينه حضراتكم. نفس الكلام العلام اللي من على الشمال، وبنوصله بالمنتصف بالشكل اللي امام حضراتكم كده. بعد كده يا شباب بناخد 12 سنتي من على اليمين و12 سنتي من على الشمال. تمام. و12 سنتي من المنتصف بالشكل ده. ونفس الكلام بنوصل العلامات ببعضيها بالشكل اللي امام حضراتكم كده. الديكور بتاعنا سهل وبسيط، والاسطمبة بتاعته كمان سهلة وبسيطة، فعايزين كده الكل يركز معانا. بنيجي من العلامة اللي في المنتصف في الأعلى وبنوصله برضو بالعلام ده كده، ونفس الكلام بالشكل ده كده. بتطلع معانا الاسطمبة بتاعتنا بالشكل ده يا شباب. اللي هيتفرج معانا أو اللي هنقصه وإحنا مش محتاجينه، اللي هو بنعلمه أمام حضراتكم بالشكل ده. وبعد ما انتهينا من قص الاسطمبة بتطلع معانا بالشكل ده يا شباب. وبنيجي في النقطة بتاع المنتصف، تمام، بنعمل فتحة بأي أداة حادة بالشكل اللي شايفينه حضراتكم كده، واضحة في الكاميرا اهو معانا. تمام. وهنبدأ بالقلم الأسود أو الماركر، وهنبدأ نخطط الاسطمبة بتاعتنا على الجدار. بنثبت الاسطمبة بتاعتنا بوضع أفقي بالشكل ده يا شباب، ونبدأ نخطط خطوط خارجية بالشكل اللي أمام حضراتكم اهو بكل سهولة. وبنيجي في الفتحة اللي احنا فتحناها في المنتصف وبندي علام بالقلم بالشكل ده اهو يا شباب. وضع معانا العلام في الكاميرا اهو. تمام. نفس الكلام بنثبت الاسطمبة بتاعتنا على الاسطمبة الأولى بالشكل اللي أمام حضراتكم كده، وبنبدأ نخطط خطوط خارجية. ونفس الكلام ده يا شباب هنخططه في الجدار بالكامل، وندي علامة في المنتصف في الفتحة. هنا في فتحة اللي احنا شرحناها لحضراتكم، وبنفس الطريقة هكذا يا شباب بكل سهولة. ونكمل معاكم الجدار بالكامل ونرجع لحضراتكم مرة تانية. وبكده نكون انتهينا من تخطيط الاسطمبة بالشكل اللي امام حضراتكم. وزي ما شرحنا لحضراتكم واحنا بنخطط الاسطمبة، في علامات في وسط الاسطمبة علمناها اللي احنا شرحناها لحضراتكم في البداية. هنبدأ نوصل العلامات ببعضيها بالشكل ده يا شباب. نيجي من الأعلى وبنوصل للعلامة بالشكل ده من على اليسار ومن على اليمين ومن المنتصف بالشكل اللي أمام حضراتكم كده اهو يا شباب. بتطلع معانا الاسطمبة بالشكل ده. تمام. مرة تانية اهو من الأعلى من على اليمين ومن على الشمال ومن المنتصف بالشكل ده. كله بيتصل بنقطة واحدة اللي هي علمناها في المنتصف، اللي هو العلام اللي في المنتصف. مرة تانية يا شباب اهو من على اليمين من الأعلى بالشكل ده، ومن على الشمال من الأعلى بيتصل بالنقطة بتاع المنتصف، وللأسفل بالشكل ده يا شباب اهو. نفس الكلام ده بننفذه في الجدار بالكامل.
وبعد ما بننتهي من تخطيط الجدار بالكامل بالشكل اللي امام حضراتكم كده، بنجيب الاسطمبة اللي احنا خططنا بيها يا شباب، وبناخد جزء من الاسفل. هنا عندنا جزء 2 3، بناخد جزء من اللي هم الجزئين اللي في الاسفل، اي جزء منهم بالشكل ده كده يا شباب. تمام. وهنبدأ نخططه على قطعة كرتون اخرى. تمام. بنجيب قطعة كرتون اخرى، بنحط عليها القطعة اللي احنا شلناها من الاسطمبة بتاعتنا بالشكل ده. تمام. وبتكون قطعة الكرتون اللي انا هشتغل عليها اكبر من القطعة اللي انا شلتها من الاسطمبة بتاعتي بالشكل ده، ونخطط عليها تخطيط خارجي بالشكل ده اهو. بتطلع معانا بالشكل ده. انا هنا يا شباب هفرغ المنطقة دي. تمام. هفرغها عشان هشتغل بيها قدام حضراتكم، وهتكون ليها فكرة لتسهيل الشغل لحضراتكم. ويلا بينا نشوف هيعمل فيها ايه. وبعد ما فرغنا قطعة الكرتون بتطلع معانا بالشكل اللي امام حضراتكم كده، ودي هنستخدمها بديل لشغل الفرشاة. احنا هنا الاسطمبة بتاعتنا هنشتغل في التلوين بالفرشاة والبلاستيك، وده الشغل التقليدي او الشغل اللي احنا بنشتغله دايما بنفس الطريقة كده يا شباب. هنا طبعا احنا فكرنا في الفكرة دي يا شباب علشان هنشتغل بالمسدس، ودي طريقة اسرع 200%. تمام. وهتعرفوا دلوقتي في فرق جامد بين شغل الفرشة والملي بالايد وشغل المسدس والفكرة اللي احنا شرحناها لحضراتكم. تمام. بنجيب اللون المطلوب، وانا هنا شغال بلون درجة من درجات البني او البني اللي داخل على كموني. وهنيجي في الناحية اللي من على اليمين، الناحية اللي من فوق ده يا شباب اللي هو الشكل اللي زي كده في كل الاسطمبات هيساب بلون الجدار. تمام. والناحية اليمين هتبقى لون، وناحية الشمال نفس اللون بس على افتح، نظام ظل ونور. فمش عاوزين حد يستعجل معانا، لسه عندنا شغل تأثيرات كتير وشغل هيطلع معاك الجدار 3D. بنجيب الشكل بتاعنا عشان ما نطولش عليكم، واللون وانت طبعا بتشتغل اي لون بيمشي معاك في الشغل بتاعك. وبالشكل اللي امام حضراتكم كده نثبت الاسطمبة بتاعتنا ونبدأ نشتغل بالشكل ده كده يا شباب اهو. اهو يا شباب، فكرة سهلة وبسيطة وسريعة. لو انت هتشتغل بالفرشاة مش هتطلع معاك بنفس التحديد ده ولا بنفس السرعة دي. تمام. نفس الكلام بننفذ في الجدار بالكامل، بنتهن اللي من على اليمين ونسيب اللي من على الشمال، نتهن اللي من على اليمين ونسيب اللي مع الشمال. تمام يا شباب. نكمل معاكم الجدار بالكامل بنفس الفكرة كده اهو يا شباب اهو. وبكده نكون انتهينا من اول خطوة في التلوين بكل سهولة وكل بساطة باستخدام قطعة الكرتون المفرغة. تمام. واحنا طبعا اشتغلنا بنفس الشكل ده كده وبالمسدس والالوان. بنيجي الناحية الشمال بنقلب الكرتونة بتاعتنا بالشكل ده كده، وهنشتغل الناحية الشمال. نجيب طبعا نفس اللون وبنضيف عليه ابيض، يعني بنعمل نفس اللون على فاتح، وبنبدأ نشتغل الناحية الشمال بالشكل اللي امام حضراتكم كده برضو بنفس الطريقة اهو. بتطلع معانا بالشكل ده كده. طبعا الطريقة دي ما بتاخدش معانا وقت ولا مجهود، والجدار بتاعنا بيطلع بشكل راقي وبسيط. بنكمل معاكم الجدار بالكامل بالشكل اللي شرحناه لحضراتكم ونرجع لكم مرة تاني. وبكده نكون انتهينا من التلوين بالشكل اللي امام حضراتكم بكل سهولة. وهننتقل لأهم مرحلة وآخر مرحلة، اللي هي تحول الشغل بتاعي من شغل عادي وتقليدي إلى شغل 3D. فعاوزين كده الكل يركز معانا، ودي هتكون آخر مرحلة معانا وهنشتغل فيها باللون الأسود. تمام يا شباب.
لكن هيكون الاسود بتاعنا على خفيف جدا، مجرد ظلال ان احنا هنجسم بيها الشغل بتاعنا. تمام. هنبدأ يا شباب، هنيجي في المنطقة اللي زي كده، اللي هي هتكون مشتركة بين اللون الفاتح والغامق او بين الاسطمبة والتانية، وهنبدأ نعمل ظل بالشكل ده كده يا شباب اهو. يا رب يكون واضح. نجرب برضو في اسطمبة تانية. احنا عندي انا الاسطمبة كاملة اهو، دي اسطمبة كاملة وجنبيها اسطمبة تانية، وصل الاسطمبتين من الاسفل يا شباب، وهنعمل الظل ده اهو. بالشكل ده كده يا شباب على خفيف جدا. هحاول اخفف تاني كمان اهو. ونفس الطريقة دي بننفذها على الجدار بالكامل، بتعمل معانا شغل 3D، بتحسسني ان ده شغل من الاعلى ودي من الاسفل، وبتجسم معانا الشغل وبتحوله لشغل ورق حائط 3D. نفس الكلام بننفذه في الجدار بالكامل، ولكن بيبقى الظلال بتاعتنا بتكون تدريجيا بالشكل ده، ما بتكونش حادة. ونكمل معاكم الجدار بالكامل ونرجع لكم مرة تانية. وبكده نكون انتهينا من الفكرة بتاعتنا النهاردة بالشكل اللي امام حضراتكم. يا رب طبعا الفكرة تكون عجبت الجميع. ما تنسوش طبعا تدعمونا بلايك تشجيعا لنا ودعما للقناة، واللي اول مرة يشوف القناة بتاعتنا والفيديوهات بتاعتنا ما ينساش يدوس اشتراك ويفعل زر الجرس على الكل علشان اي جديد يوصل لحضراتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.